يا أم ما شكل السماء وما الضياء وما القمر بجمالها تتحدثون ولا أرى منها أثر. هل هذه الدنيا ظلام في ضلال مستمر؟ يا أمي مدي لي يديك عسى يزايلني الضجر، عسى يزايلني الضجر. أمشي أخاف تعثرا وسط النهار أو السحر، لا أهتدي في السير إن طال الطريق وإن قصر، وأنا ضرير قاعد في عقر داري مستمر. الله يلطف بي ويصرف ما أقاسي من كدر، ما أقاسي من كدر. عكازتي هي ناظري، هل في جماد من نظر؟ يجري الصغار ويلعبون ويرتعون ولا ضرر. يا أم ما شكل السماء وما الضياء وما القمر بجمالها تتحدثون ولا أرى منها أثر. يا أم ما شكل السماء وما الضياء وما القمر بجمالها تتحدثون ولا أرى منها أثر. يا أم ما شكل السماء وما الضياء وما القمر بجمالها تتحدثون